صباح الخير البنات، كي دايرة اموركم؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هذا الجو؟ اليوم صافي عندنا حنا الشتا. اليوم لالا غادا ندير لكم طاجين بالكواري ديال السرديل. عندنا السرديل ها هو غسلته غير جوج غسلات، باقي جديد غير ديال الصباح. شوفوا كي داير ديال الداخلة، هذا السرديل ديال الداخلة ها من البحر لينا، كيكون زوين وكيكون قاصح. هذا ال première qualité. كاين ال deuxième qualité هي اللي كتكون غير كتنقي فم، كتكون مهرهر غير كتنقى لك، اما هذا يديك كيضروك. وعاد باش كاينه ال troisième qualité هي اللي كيكون المصران خارج لها من هاد البليصه هنايا، هنا كيكون خارج المصيرين، واحد التقيبه كتكون خارجه كحلة، هذاك راه غير كوانو، هذاك هنا ما كيتباعش كيمشي كوانو. وهاد كوانو اشنا هو؟ هو داك السرديل اللي كيتكرف، مثلا كيكون congelé وتيخرج وكيعاود يرجع congelé، صافي ما كيبقاش صالح للماكله، كيعود كوانو، كيمشي كيدار له السيكاليم والعلف البهايم الحواله وداك الشيء. المهم غير بغيت نوضح لكم هذه القضية. السرديل اللي يكون خارج لها المصران من هاد البليصه، كتكون مجموعة من هاد البليصه، راه كوانو ما تشريوهاش، حتى ماكلتو كتجي باسله. اما هذا راه جديد قاصح باقي fraîche، كان شي كي داير قاصح، نقينا غير بزز، ما تقويش الغسله، الغسله الاولى الغسله الثانية صافي شليه صافي. غسله الاولى حيدي ليه الراس المصران، دوزيه الماء، حيدي ليه القشرة صافي صافي، عاودي ليه منقي وحطيه صافي، بلا ما تبقاي تغسليه في كل مرة تغسليه. يلا نبداو على بركة الله، نطحنوه بعدا ونقادوه. احنا طحناه، درنا فيه المعدنوس والقزبر، درنا فيه الثومه شي 4 الفصوص يكونوا كبار، ودرنا فيه واحد الحامضه طايبه لقيتها المهم طايبه مزيان غنفرتتها منه، وصايبنا مطيشه حكيناها درنا فيها حتى هي الثومه والقزبر والمعدنوس. غنديروا نفس التوابل اللي هنا غتكون هنايا. هنا في السرديل عندنا الفلفله الحارة الحلوة، الفلفله الحارة ديك المطحونه، كمون والفلفله الحلوة والسكنجبير والخرقوم البلدي والملحه والبزار وشوية الخرقوم، حيت السرديل تيبغي يكون صفر. ونفس التوابل غنديرهم هنا في الطاجين. غنديرو هنا واحد الكاس صغير ديال الزيت. السرديل غنزيدو عليه واحد العشق ديال عشق صغيرة ديال الهريسه. تزيان غنزينو الطاجين بالفلفله خضراء، ندور نقطعوها دويبرات، وعندنا الزيتون وعندنا الحامض وعندنا الفلفله. دابا غندير الطاجين ديالنا وكمل غنديرو يطيب، وغنخلط هادشي بالمجموع الروينه ونكركب ونحط ونشوف الطبق النهائي في الاخير. الطاجين ديالنا دابا هو كملناه، دابا غنسدو عليه يطيب. زوقناه بوريقات ديال الرند او وريقه سيدنا موسى، شوية الحامض، شوية الزيتون، الفلفله، زوقناه منهم هنا. دابا غنسدو عليه ونخليوه واحد الساعة، الحوت كيبغي يطيب مزيان. يلا تنشوفوا التقديم النهائي. نشوفوا الطاجين ديالنا فين وصل، ها هو طاب ولا موجود صافي، خاصو غير شوية يوكح شوية ونحطوه، باقي له شي 5 دقائق كاع. صافي هو جا رائع، جات فيه ريحه زوينة، جا زوين. يلا تبارك الله الصلاة على النبي، غدا مخير هذا. يلا بالصحة والراحة.